importateurs et des distributeurs de produits de Seekoolink, alarme Seekoolink. Alarme Seekoolink, غادي نبريزونطيوها étape par étape. Alors فيها كاينين عندنا لي سونترال ديال Seekoolink فيلير توتالمون فيلير اكستنسيبل. تنبداو من 8 ديال لي زون، لي سونترال تيبداو من 8 ديال لي زون حتى ل 32 زون. وعندنا لا غام اون اوتر غام تتسمى لا غام هايبريد. لا غام هايبريد فيها الارم فيلير اي سون فيل اون ميم طون، تتمشي من 8 ديال لي زون حتى هي حتى ل 64 زون. الوغ حنايا وكاينه اون اوتر سونترال اللي فيها انتيليجون، اللي فيها الموديل ديال الكومونيكاسيون جي اس ام انتيغري في لا سونترال. الوغ دابا حنا غادي نبداو ان شاء الله في بريزونطاسيون ديال كل ارتيكل. الوغ هذا الارتيكل هذا بحال هذا الارتيكل، هذه لا كارت ديال 808. الوغ هاد لا كارت اشنو هي الخاصيات ديالها؟ الوغ هاد لا كارت هذه فيها 8 ديال لي زون ولكن ني با اكستنسيف، وفيها 3 زون بروغرامابل. الوغ هادوك لي 3 زون بروغرامابل يمكن لك تبروغراميهم كيف ما بغيتي، تبروغراميهم افيك لوجيسيال كيما بغيتي تبروغراميهم تتبروغراميهم. الوغ فيها هنايا فيها واحد لا سورتي ديال لا لين تيليفونيك. الوغ اون كا دالارم مثلا تتصوني عليك لالارم، تتعيط لك بدي بيب ياك، ما فيهاش الجيد فوكال. الوغ هاد لا سونترال هادي ني با اكستنسيف. غادي ندوزو اون اوتر سونترال. الوغ هاد لا سونترال هادي لا سونترال 816. هادي 816 هي فيها دوفيس 8 ديال لي زون تت اكستنسيبل ا 16 زون فيلير، وفيها تتمشي حتى ل 16 زون بروغرامابل. يمكننا نقلبوا سورتي دالارم نقلبوها بسورتي الارم، نقلبوها بسورتي بروغرامابل، نديروها دوموتيك، تشعل لينا ليكليراج، تحل لينا اون بورت ديال الكراج، ممكن نشعلوا بها ليكليراج، يمكن نديروا بها اي حاجه. الوغ فيها واحد لا سورتي ديال لا لين ديال التليفون. الوغ هاد لا لين ديال التليفون شنو هي المزايا ديال هاد لا سونترال؟ الوغ المزايا ديال هاد لا سونترال اون كا دالارم تتعيط لك فيها الجيد فوكال، تتقول لك شمن زون فيها المشكل، ويمكن لك تعارمي وديزارمي بلا لين ديال التليفون. فيها الجيد تتعيط لك تتقول لك بيانفيني سيغ لو سونترال دو سيكولينك، تتبروغراميها تتقول لك سي تو في ارمي تابي 0، سي تو في ديزارمي تابي 1، سي تو في افوار ليستوريك ميم ليستوريك يمكن لك تعرفو اترافير الجيد فوكال. الوغ هذه هي الممتازات ديال هاد لا سونترال. الوغ ممكن لي زوتيليزاتور يمكن لك تاجوتيهم كيما بغيتي، تتمشي حتى ل 31 اوتيليزاتور، واحد انستالاتور و30 اوتيليزاتور. لي نيميرو ديال التليفون يمكن لكم تكونفيغوريو 4 نيميرو، 4 حتى ل 5 نيميرو يمكن لك تدخل لا سونترال. الوغ حنايا هذه هي لا ديفيرونس ما بين هاد لا غام وهاد لا غام، سي توتالمون فيلير ياك. قبل ما ندوزو اون اوتر بارتي اون اوتر سونترال باش نبريزونطيوها، غادي نقول لكم المخاصيات ديالها. هاد لا سونترال هذه الاولى اللي بريزونطونيها لكم تتمشي تتهز 7 ديال لي كلافي. الوغ بحال هادو 7 ديال لي كلافي يمكننا نخدموا بهاد الكلافي كا ام 20 بي اولا الكا ام 24 ا اولا الكا ام 24 جي. غنبريزونطيو لي كلافي هادو كلافي فيلير توتالمون فيلير بالكابل، وفيهم سورتي ديال زون ولا سورتي بروغرامابل. يمكن لك دير هي فيها 2 زون بروغرامابل، كل كلافي يمكن لك تخرج تعطي الكونتاكت ماغنيتيك ولا تعطي الانفراروج كيما كلهم المتميزات ديالهم كلهم فيهم هاد لوبسيون. غير الفرق اللي ما بين الكا ام 20 بي والكا ام 24 ا هو لافيشاج كبير، وهذا اون فيرتيكال وهذا اوريزونتال. الوغ هذا شنو فيه؟ هذا المتميزات ديال هذا الكا ام 24 جي فيه منين تتارمي فيه الجيد فوكال تا هو منين تدير شي اكسيون
ولا شي حاجه تيبدا يهضر معاك، وفيه الكاركتيرستيك لافيشور كبر من هذا بواحد شويه، كبر من هذا كبير شي شويه على هذا في لافيشاج. الوغ ندوزو لهاد لي سونطرال هادو، فسرنا لكم دابا لي كلافي مع لي سونطرال. الوغ ندوزو نقول لكم سي كوا لا ديفيرونس ما بين هاد لا سونطرال وهاد لا سونطرال. الوغ كما قلنا هادي 7 ديال لي كلافي تتهز، وهاد لا سونطرال هادي فيها الكيد فوكال تتهز 14 كلافي، 14 كلافي يمكن لك تهز بها، وممكن دير لا ريبارتيسيون. الوغ هاد السونطرال هادي فيها 4 ديال لي ريبارتيسيون. شنو هما 4 ديال لي ريبارتيسيون؟ الوغ يمكننا نقسموا هاد السونطرال على 4. مثلا دخلتي عند كليان بغى يقسم هاد السونطرال على 4، ممكن تقسمها على 4. هاد لا سونطرال هادي ممكن حتى هي تقسمها على 4. كل الوغ غادي نكملوا ان شاء الله الشرح ديال هاد لي سونطرال. هاد لي سونطرال مثلا في حاله مشينا درنا ركبنا للكليان هاد لي سونطرال، فهمتيني، وبغى اون تيليكوموند باش يارمي ولا ديزارمي، اولا بغى اون اكستنسيون سون فيل. عندنا موديل اكستنسيون سون فيل تيركب هايبريد، تيركب مع بالبيوس، تيتلاقى مع لي سونطرال. اي سونطرال ديال سيكولينك، اي برودوي ديال سيكولينك اللي ادابتابل مع هذا الموديل هذا. هذا الموديل هذا اشنو فيه المتميزات اللي فيه؟ هذا الموديل هذا تيمكن له يخدم لي تيليكوموند، وممكن يخدم لي سيران سون فيل، وممكن يخدم لينا لي ديتيكتور كونتاكت مانيتيك ولا انفراروج سون فيل. هو هذا الموديل EXT 116S. الوغ ندوزو لحاجه اخرى. هاد لي سونطرال هادو فيلير غنوريوكم واحد يمكن لكم هاد لي سونطرال بحال مثلا شي واحد بحال الاطفال ديال مالين ليسيت، اولا باغيين يخدموا لالارم، ما غيعطيوش الكود، لان دابا الكود الدري الصغير ممكن ولا العساس ما خاصكش تعطيه الكود ديال لالارم ديالك. الوغ حنا في هذه الحاله سيكولينك صنعات هذا الموديل هذا الموديل تتركبوا في سورتي فيل، وهذه طاقه تتارمي بها وتديزارمي بها باش الاطفال ديالنا ولا غارديان سيكوريتي ولا اي حاجه، اي واحد يمكن له يارمي بها ويديزارمي بها السيستم باش ما نعطيوش الكود، لان الكود تيتسرب، ولا مشى تسرب لينا الكود يمكن له مثلا شي شفار ولا اي واحد يدخل لينا للدور ديالنا ولا الديبوات ديالنا ولا فين ما كنا حنا باغيين نانستاليو هذا السيستم دالار. الوغ هذا هو المتميزات ديال هذا البادج. ندوزو لهذا البي ا اس 816. قلنا البي ا اس 816 فيها اللي اكستنسيبل ا 16 زون في لعب. الوغ هو هذا الموديل هذا EXM 800 هو هذا اللي تي اكستنسي 8 ديال لي زون. الوغ الفرق ما بين نعطيو الفرق ما بين سيكولينك و دوطر تيب دالارم، دوطر سونطرال، المتميزات اللي ما كاينينش في لي سيستم دالارم الاخرين. شنو هما هاد المتميزات؟ هاد لا سونطرال مثلا حطيناها هنا وبغينا 8 ديال لي زون في بلاصه اخرى، عندنا بعاد الكومونيكاسيون تندوز 4 فيل ما بين الموديل وما بين لا سونطرال، 4 الخيوط هما اللي غادي ناخذوا 8 ديال لي زون فيلير، وممكن نقلبوا هاد لي زون نديروهم بي جي ام بروغرامابل دوموتيك يمكننا نبروغراميوهم نديروهم اللي بغينا. الوغ هذا هو المتميز ديال هذا الموديل. ندوزو لي موديل ديال الكومونيكاسيون. الوغ لي موديل كومونيكاسيون كاينين 3 تيب ديال الموديل. كاين الموديل ديال لا لين تيليفونيك هو اللي انتيغري في لي سونطرال، وكاين عندنا موديل ديال الجي اس ام تيخدم بالجي بي ار اس و 4 جي. هو هذا الموديل ديال الجي اس ام و 4 جي، وتيخدموا كلشي لي موديل اون كومونيكاسيون بوس، كلشي اون كومونيكاسيون بوس. ما تحتاجوش زعما كاينه واخا تحطوا لا سونطرال هنا
والكومونيكاسيون مثلا ما بقاش يشد لكم الريزو بغيتو تبعدوه على تبعدوه على لا سونترال، ممكن تبعدوه على لا سونترال غير ب 4 فيل. هذا الموديل هذا اي بي هذا الموديل. شنو هو المتميزات ديال هاد سيكولينغ اترافير لي زوتر مارك؟ لي زوتر مارك يسون هما محدودين في الكومونيكاسيون. الوغ شنو تيبغي دابا؟ شنو هما المتميزات ديال سيكولينغ في الموديل ديال الكومونيكاسيون؟ المميزات ديال السيكولينغ هي نارمي ونديزارمي ونكونترولي لي موديل بروغرامابل، لي زون بروغرامابل هادو ضروري منهم. وممكن نعرفو نسكتو لالارم افيك ابليكاسيون ديال التليفون. هاد لي موديل هادو جي اس ام ولا لان تيخدموا افيك ابليكاسيون ديال سيكولينغ. غادي نوري لكم لابليكاسيون ديال سيكولينغ كي دايره. لابليكاسيون ديال سيكولينغ هي هادي. الوغ لابليكاسيون ديال سيكولينغ شنو فيها ايديسيون سمارت، تيولي المنيو سمارت، وممكن نارميو منها، ممكن نديزارميو، ممكن هذه كلاين الارم هو الافاسيو الالارم، نخليو لا سونترال مارميه ونحيدو غير الالارم، غير الافاسيو، ونسكتو لا سيرين ونخليوها مارميه. ممكن نديرو بايباس زون من هذا. ممكن نكونتروليو لي موديل بروغرامابل، لي سورتي بروغرامابل، طلعوا ريدو، نشعلوا ليكليراج، نحلوا باب الكراج، اي حاجه، نديرو فلتراسيون ديال لا بيسين، نديماريو اون بومب ا ديستانس. ممكن نديرو بزاف ديال المتميزات، واي اكسيون درتوها تتسجل اسيدي، تتسجل في هاد شاولوغ. هاد شاولوغ تيتسجل فيها لي زيفينمون كاملين ديال لي سيستيم اللي ارما ليوتيليزاتور ارميتي ديزارميتي كونتروليتي اي حاجه. واخا في حالات كاع تشفرات هاد لا سونترال هادي عند سيكولينغ واحد من المتميزات اللي كايناش عند لي زوطر سيستيم، هو عندهم الكلاود عند سيكولينغ تيتميز بهاد الخاصيه هادي. واخا السونترال تتمشي لي زيفينمون لي زانفورماسيون ديال السونترال ارمي ديزارمي كونترول كلشي تيبقى ليستوريك عند سيكولينغ، فهمتيني؟ الوغ هذه هي لابليكاسيون مع لي موديل. ندوزو لواحد الخاصيه اخرى. جميع لي سونترال ديال الالارم ديال سيكولينغ كيما كون النوع ديالها تيمكن ليها تكومونيكا بجميع الكومونيكاسيون، جي اس ام، لا لين ديال التليفون بالاي بي. الوغ ندوزو لواحد لا سونترال انتيليجون، يلا صوبوها سيكولينغ. الوغ هاد لا سونترال هي هادي. شنو هو الفرق المتميزات وشنو هو الفرق ديال هادي؟ هاد لا سونترال هادي فيها الموديل ديال الكومونيكاسيون جي اس ام انتيغري. ما عندكم لاش تشريو الموديل ديال جي اس ام تزيدوا عليكم. الوغ هادي نفسرها لكم. هاد لا سونترال فيها 5 زون و 2 زون في الكلافي، تتهز هادي 2 كلافي وكل زون في الكلافي ياك. هادي تتهز، ويمكن لكم تارميو وديزارميو بها حتى هما ا ديستانس و امبيكابل، ويمكن لكم كلشي. غادي ندوزو لا سيري بروفيسيونيل ديال سيكولينغ. اشنو هي هاد لا سيري بروفيسيونيل ديال سيكولينغ؟ هي هاد لا سونترال هادي المتميزات ديالها اشنو هي؟ المتميزات ديال هاد لا سونترال تتبدا من 16 زون فيلير تنمشيو بها حتى ل 16 زون، 64 زون فيلير اي سون فيل. ملي تنقولوا 16 زون يمكننا نخدموا فيها فيلير ولا سون فيل اللي بغينا نديرو بها هاد لا سونترال. تنخدموا مثلا بغينا هاد لا سونترال هي تتليفرا ب 8 ديال لي زون اكستنسيف ل 16. بغينا مثلا نزيدو في لي موديل ديال الاكستنسيون تنستعملوا دائما الموديل ديال الاكستنسيون اللي هو هذا اللي قلنا او اكس ام 800. الوغ الاو اكس ام 800 هو داك ديال الموديل ديال الكوميونيكاسيون. شنو هي المتميزات ديال هاد لا سونترال؟ هاد لا سونترال
فيها سون فيل والفيلر او ميم قلنا عليه. الوغ اشنو فيها واحد لا زون تري امبورطون، هي لا زون انسوندي كونفونسيونيل. الوغ هاد لا سونترال ممكن تجيري لانسوندي وتجيري لك لالارم وتجيري لك ميم الفويت ديال الماء. عندكم ان فويت ديال الماء، عندكم الغاز، ديتيكتورات ديال الغاز دابا جميع ديبوات ديال الغاز، ممكن ديور يمكن تطيحوا في جميع المشاكل، يمكن لكم تطيحوا مع الكليان باغي شي اوبسيون يمكن لا دار فيها. الوغ هذه هايبريد، هذه فيها هذه خطيره. هذه لا سونترال فيها جميع المتميزات واللي ما يمكنلاش تكون كيرا في لو مارشي كاع ديال العالم. هذه صوبوها تريز انتيليجونس ديال سيكولينغ. لي زانجينيور ديال سيكولينغ هما اللي صنعوا هاد لا سونترال. اللي هاد لا سونترال هاد الماتيريال كله اللي كنا بعدا كاين نسينا ما قلناش في الاول. هاد سيكولينغ كلها، هاد لاغام اللي تتشوفوا ديال سيكولينغ كلها اوروبا و الي سيرتيفيي و غارد 2. عندهم غادي ندوزو غارد 2 وغادي ان شاء الله غادي ندوزو ونفسروا لكم شنو هما لي سيرتيفيكا اللي ما كاينينش في لو مارشي وما كاينينش في خاصيات اخرى. الوغ ندوزو نكملوا الحديث ديالنا. الوغ هاد لا سونترال هادي تتهز الفيلار والسون فيل. الوغ هاد السون فيل شنو هو؟ الوغ فيها هاد الموديول هاد الموديول السون فيل تيخدم 100 متر، وعندنا يمكن لينا نلصق حتى واحد الموديول ديال الكومونيكاسيون وايرلس تتمشي حتى ل 500 متر اون شوت ليبر، ما يكونش دي زوبستاكل. عندنا ان موديل اخر تيمشي 500 متر، هذا تيمشي 100 متر، وعندنا موديل اخر ديسبونيبل 500 متر. الوغ هذا الموديل هذا اللي بغينا نفسروا لكم شنو هما الخاصيات اللي فيه. الخاصيات اللي فيه هما تياخذ لك 3 ديال لي زون فيلار تنديو من لا سونترال سون فيل. تنطيحوا بزاف في لي زانستالاسيون اللي عندنا دي زوبستاكل، عندنا رخام، عندنا ما عندناش فو بلافون، عندنا مشاكل ما يمكنناش نخدموا تناخذوا سوليسيون تنركبوها تنادابتيوها. مثلا نفسر لكم، عندنا ديكلونشور مانويال ديال لانسوندي، بغينا ندوزو لا سونترال سون فيل، تناخذوا ديكلونشور مانويال ديال لانسوندي ندوزو لهاد لا سونترال اللي قلنا هايبريد اللي فيها لا زون ديال الكونفونسيونيل. 3 ديال لي زون فيلار يمكن لك تاخذ بهذا الموديل. الوغ هاد ديتيكتور دو موفمون غادي نشرح لكم شنو فيه وشنو هما الخاصيات وشنو فيه الخاصيات اللي ما كاينينش عند لي فورنيسور الاخرين ديال السيستم في العالم. شنو هما هاد الخاصيات؟ هذا الديتيكتور دو موفمون فيه الموفمون اولا، وفيه واحد لو سيستيم ديال ليكونوميزاسيون دو باتري. الوغ الحجره ديال هذا تتمشي 3 زون، الحجره 3 سنين الا كان حداها الموفمون تتقول اوتوماتيكمون لا سونترال تنقولوا اوتوماتيكمون ديتيكتور تيصيفط واحد الميساج للسونترال تيقول ليها انا كاين حدايا الموفمون بزاف، غادي نقص من ليطونومي، ما غاديش نبقى نكونسومي الحجره، غادي ما نبقاش نصيفط لك لي سيستم، حتى ما تيبقاش حداها الموفمون عاد تتبدا تسافر اون 5 ولا 10 سكوند، عاد تتبدا ملي تبغي تارمي السيستم عاد تبدا الميساج. وفي خاصيه وحده اخرى اللي تري امبورطون، اشنو هي التمبيراتور. كل بلاصه حطينا هاد الديتيكتور دو موفمون حطيناه تناخدو من لابليكاسيون موبيل، تناخدو لي نوتيفيكاسيون ديال التمبيراتور وديال الموفمون وديال لا باتري ديالو اللي ما كاينش في لي سونترال الاخرين. الحجره مثلا ديال الحجره ديالو ديال لا باتري الا نقصات ب 10% ولا ب 5 ولا ب 15 ولا ب 50% تتعطينا ليطا في لابليكاسيون موبيل وفي الالارم سيرفر. احنا غادي ندوزو لكم ان شاء الله الالارم سيرفر ونفسروا لكم شنو هو الخاصيات ديال الالارم سيرفر.
هذا هو المهم. ندوزو للكونتاك مانيتيك اللي معروف كاين في لو مارشي وكاين عندنا. شنو هو الخاصيات ديال هذا الكونتاك مانيتيك؟ هذا الكونتاك مانيتيك هو اصغر موديل كي اكزيست في المارشي، صغيور وفيه لوتونومي تتمشي من 3 سنين حتى 5 سنين لا باطري، فيه اون باطري سبيسيال، وممكن نستعملوه الارم، ممكن نصيفطوه نوتيفيكاسيون. غادي نتحدثوا على النوتيفيكاسيون. شنو هي النوتيفيكاسيون ديال هذا الكونتاك؟ هي اون ما بغيناش الى تحل الباب، ما بغيناش تصوني لالا، بغينا يوصلنا ميساج في التليفون ديالنا في لابليكاسيون غير نوتيفيكاسيون تعلمنا بان هذاك الباب تحل. صالة انفورماتيك، باب ديال ديبو، واخا حنا عاطين لواحد الانسان تيتحكم لنا في الالارم، ولكن بغينا فوقاش حل الالارم وفوقاش صدها. داكشي علاش تنبغيو هذا الكونتاك باش يدير الالارم وباش يصيفط لنا النوتيفيكاسيون. غنكملوا هادشي. هذا هو الكونتاك مانيتيك. غادي ندوزو لحاجه واحده اخرى، غادي ندوزو ان شاء الله هو ندوزو لي بواتي. غادي ندوزو للبوكوفري ديال الميتاليك. هو هذا الكوفري ميتاليك، هو هذا. الوغ الكوفري هو هذا ميتاليك هو هذا. الوغ غادي نفسروا لكم شنو هما المتميزات ديال هذا الكوفري اللي عندنا. هذا الكوفري شنو فيه؟ اولا فيه الباتري. هو هذا الباتري، هو هذا. ملي تنحطوا لا سنترال تنحطوا لا الباتري ما تيطيحش فيه هاد لي اونتي بلوكون ديال الباتري. علاش؟ مثلا في حاله سدينا هاد السنترال ولا جالسين تنبرونشيو في السنترال ديال لالارم، حنا جالسين نبرونشيو ونسينا هاد الباتري بغى يطيح، غادي يطيح لك على رجلك، غادي يهرسها لك في البلاصه. اذا باش نتجنبوا كاين فيه لا سيكوريتي ديال الباتري. هو هذه هي الخاصيه اللي ما كايناش عند لي زوتر فورنيسور. والخاصيه واحده اخرى تيهز السنترال، تتهز 7 امبير ولا 7.2 امبير تتهزو، ما عندهاش مشكل. ندوزو لحاجه اخرى، ندوزو الترانسفو كي اكزيست في الفلو مارشي ولا كي اكزيست في دوطر في سنترالات وحده اخرين. هو هاد لاليمونطاسيون. هاد لاليمونطاسيون كلهم تيديروا لي فورنيسور 17 فيا. شنو هي 17 فيا؟ وحنايا عندنا 30 فيا. شنو هي لا كونسوماسيون، لا شارج. الا بغينا نشارجيو على هاد السنترال لي ديتيكتور، موديل دو كومونيكاسيون، لي كلافيي، داكشي، الا كانت 17 فيا ما غتهزلكش، وتيقول لك خصك تزيد ان موديل اخر ديال موديل اخر ديال لاليمونطاسيون باش يكيليبري. هو سيكولينك صوبات ان ترانسفو سيرتيفيي وفيه الموديل دو بروتيكسيون انتيغري. هو فهمتيني؟ وغادي نهضروا على هذا الكوفري. شنو هي سيرتيفيكا غارد 2؟ سيرتيفيكا غارد 2 هي غارد 2 هي الكوفري عندنا. الكوفري غارد 2 هي كوفري اونتي فو. هذا ريزيست على العافيه ريزيست. اللي كاينين جميع لي سونطرال اللي كاينين في المارشي ما فيهمش هاد المتميزات نهائيا. اللي فيهم اولا لي بيسور البلاستيك غليظ. السيرتيفيكا غارد 2 عندنا توت باش نكملوا لكم. لي سونطرال كلهم لي برودو لي سيكولينغ كلهم عندنا لي فيش تكنيك ديالهم، وعندنا لي سيرتيفيكات كاليتي ديالهم ديال الجوده بان هذا البرودوي ان جوده. فهمتيني؟ وهو هذا السيستم دالارم هذا هذا السيستم دالارم راه مفرق في العالم باسره. واوروبا هو اوروبا مسيرتيفي.
باش ما نبقاوش نهضروا نحيدوا علينا هاد ليطاب. ها الكوفر، ونزيدوا عليكم واحد القضيه، واحد المتميزات وحده اخرى، هي هاد السونطرال هادي كما هضرنا عليها. لي سونطرال نوريوكم كيفاش غادي تبرونشاو هاد لي سونطرال. لي زوتر سونطرال كي تيرين تنفيكسيو لا سونطرال بحال هكا. الوغ شنو هي الفرق ما بين هاد السونطرال ولي سونطرال الاخرين؟ الفرق هو هاد لا سونطرال تتخليك كيفاش تركب شو البورنيه كي دايره. اولا الطرموفيس حداك، وثانيا تيبينوا لك البرونشمون كيفاش غتبرونشي لي كابل ديالك، كيفاش غتبرونشيهم. وهاد الاخرين وين سون اوريزونطال ما تيبانلكش كيفاش تدخل الخيط، تتبقى تعطل في الانستالاسيون. هادو هما المتميزات ديال هاد السيكولينغ. سيكولينغ فيها تتعرف كيفاش تبرونشي لي كابل ديال السونطرال، تتعرف كيفاش تبرونشي وكيفاش تبرونشي. هذا هو المتميزات. وممكن تزيد فيها الموديل ديال الاي بي، تيمكن له يتفيكسا، ها هو ممكن تزيدو الموديل ديال الاي بي، ها هو ممكن، ها هي ممكن تزيد الموديل ديال ليكستنسيون هنايا. ونزيد حاجه اخرى، الى التقبه ديال الكوفري محلوله باش تدخل الكابلاج ديالك كيف ما بغيتي، ما تبقاش تقطع وتضرب في تماره ناقصه عليك الخدمه. ونزيدو حاجه اخرى هو اونتي سافوتاج. سي تري امبورطون في لي سيستيم دالارم، هو هذا الاونتي سافوتاج. هاد التمبر هذا هو اللي تيحمي السونطرال ملي تتكون السونطرال مسدوده بهاد الغلاقه. هاد الغلاقه ملي تتكون مسدوده تيحمي هاد لونتي سافوتاج. هاد لونتي سافوتاج هو اللي تيحميها من الشفره، ولا جا شي تكنيسيان بغى يتفلى على السونطرال ولا شي حاجه، الا ما كانش عنده الكود ديال لاكسي ديال الانستالاتور. سيكولينغ باش نفسر لكم، سيكولينغ عندها كوفري اخر، هو الكوفري ميتاليك. الوغ الا كانوا عندكم دي شونتي اخرين، عندكم شونتي اخرين وطلبوا لكم الكليان طلب لكم ولا بد الميتاليك، كاين عند سيكولينغ. توجور عندنا لي سوليسيون، توجور عندنا الحل. اي حاجه غادي ندوزو ان شاء الله البروغرام، ندوزو نوريوكم خاصيات ديال حويجات اخرين. غنوريوكم واحد المتميزات اخرين، هما هاد لي سيرين. هاد لا سيرين اشنا هي هاد لا سيرين؟ هاد لا سيرين راه شنو نقول لكم، والله العظيم الا هاد لا سيرين اللي صنعوها غيديو رحمه الوالدين هي الاولى. علاش؟ لان هاد لا سيرين ما كايناش بحالها في المارشي نهائيا. اشنو فيها هاد السيران؟ احنا غادي ندوزو لكم ونفسروا لكم شنو هما المتميزات ديال هاد السيران. شنو هي؟ اولا فيها البروتيكسيون ديال الميتال. الوغ واخا ندوزو هاهي مسدوده، واخا ندوزو الميتال سي بروتيجي. تيطلبوها لي بيرو دوتود، لي زاركتيكت، الكليان، كلشي تيطلب الميتال خصو يكون بعض المرات تيكون في لي سونطرال. غادي نجيو نفسروا لكم المتميزات ديال هاد السيران. الوغ المتميزات ديال هاد السيران، اولا هي فيها اخر ما انتج، فيها الليد لافيشاج ديال الليد. شحال فيها ديال الليد؟ كل عامره ليد. وفيها اونتي اغاشمون. وفيها غادي ندوزو نوريوكم حاجه اخرى، فيها باتري ديال السكور ديال 1.2 امبير، وفيها باف كبير اللي تيسمع لا بويسونس تري فور. وشنو فيه هاد؟
هذه ما فيهاش غير لي سونوري بوحدو، فيها تا الفوكال، فيها الفوكال. ممكن تسجلوا الفوكال ديالكم بأيتها لغة كما كانت النوع ديالها. قبل ما ديكلونشي مثلا لالارم، من تسجلوا هذاك الفوكال اللي غادي تسجلوا افيك ابليكاسيون، ماشي بالصوت ديالكم تيبان عيان الصوت، افيك ابليكاسيون تتسجل جميع اللغات العربيه، فرونسي، انجلي، طاليانيه، اي لغه. المتميزات اللي في هذه هي ممكن يونيفرسال، ممكن تركبوها مع اي سيستم دالارم، وممكن تركبوها مع سيكولينك ولا مع اي سيستم دالارم. هذه شنو هما المتميزات ديالها؟ هذه المتميزات ديالها فيها قبل ما تتغوت تتانفيرسيك، تتقول لكم اتونسيون لو سيستم دالارم il doit déclencher. تقدر تقولوا 1 2 3 4 حتى 10 وعاد تديكلونشا لالارم. تتخلي لك الوقت الا كنتي انت هو مول المحل ولا مول الدار، تتخلي لك الوقت باش طابي فيها الكود، فهمتيني؟ يمكن لك تقول لها اللي بغيتي تسجل لها اي ميساج تقولو عاد تديكلونشي، ولا بغيتي تديكلونشي لك فيها بزاف ديال لي سونوريزاسيون، بزاف تتشواجيهم انت، تتشواجي لي سونوريزاسيون اللي بغيتي. هذا هو المتميزات ديال هذه. اخر ما انتج في السيره. الوغ غادي ندوزو مثلا لهذا واحد الموديل عجيب. هو هذا الموديل هذا الموديل هذا هو البي اس 100. البي اس 100 شنو هو البي اس 100؟ هو هذا موديل يمكننا نصلحوه سورتي بروغرامابل، اولا نرجعوا هاد السيران سون فيل. بهذا الموديل هذا ممكن نرجعوا هاد السيران هذه كما اللي فسرنا لكم دابا ان شاء الله. دابا بريزونطينا لكم لي برودوي كاملين ديال سيكولينك هما هذا. دابا غادي ندوزو لخاصيه اخرى. شنو هي الالارم سيرفر. الالارم سيرفر اشنو هو واحد السيرفر دارتو سيكولينك باش تحمي وباش يتكومونيكا الكليان، باش تحمي لي زانستالاتور لي بوزور اللي تيبوزيو لالارم، وباش تحمي لي زانستالاتور، وباش يدير انسان المانتونونس ديال هاد السيستم يديرو ا ديستانس. غادي ندوزو نوري لكم هاد الخاصيه ديال الالارم سيرفر. الارم سيرفر ممكن هو باش تكونيكطاو ا ديستانس بلابليكاسيون، وضروري خاصكم دوزو بالارم سيرفر. شنو هو هاد الارم سيرفر؟ شنو هو الخاصيات ديالو؟ الوغ الارم سيرفر هو واحد السيرفر ديال الالارم كلاود. الوغ تتخلصوا هاد لو سيرفر، هاد لو سيرفيس اللي تعطيكم سيكولينك تتخلص، ماشي فابور كاع. وخاصكم تعرفوا واحد القضيه خوتي، بان واحد الحاجه اللي تتخلص تتعرفها فيابل وما يمكنلاش تموت، لان هما بامكانهم يديروها فابور، ولا داروها فابور لو سيرفيس غادي ينهوت في لا كاليتي ديالها، ولا برودوي ديال سيكولينك غادي يهبطوا، ما غاديش تبقى المتميزات وما غيبقاش لو سيرفيس. الوغ هادشي علاش دارتو بيون. نشرح لكم شنو هو الارم سيرفر. الارم سيرفر كما قلنا لكم سي لا كومونيكاسيون. المتميزات ديالو هو الكومونيكاسيون ما بين سمارت فون على لي سونطرال دالار، وما بين تحكم في هاد السونطرال كامله خصك دوز بسيكول، دوز بالارم سيرفر. الوغ هاد الارم سيرفر تيتخلص، ويمكن لكم باش تعرفوا الاثمنه جميع ديال هاد السلعه ممكن تتصلوا بالشركه AST سيكوريتي ديستريبيسيون اللي موجود المقر ديالها كاين في كازا في الدار البيضاء. ممكن تتصلوا بها وتعرفوا اي انفورماسيون ولا اي انفورماسيون. ممكن ديروا دي فورماسيون
ولي فورماسيون غراتوي تيداروا فابور الفورماسيون تدار. وممكن ممكن هذاك الارم سيرفر كما قلت لكم علاش بيونت، علاش بالخلاص باش يكون السيرفيس ديالو الكاليتي واعر. مثلا ندوزو لواحد الخاصيه اخرى بالارم سيرفر. عندنا مثلا واحد لو سيت عندنا واحد لو سيت عندنا في طنجة وحنايا في كازا، وخصنا نديبلاصاو عند الكليان، والكليان دازت مثلا داز 6 موا ولا 7 موا، داز على الانستالاسيون 7 شهور ولا 8 شهور دازت، وقالك الله يخليك بغيت تزيد ليا في لو طون ديال لونطري ولا لو طون ديال سورتي. راه تتعرفوا المتميزات ديال الالارم فيه يمكن لك دير فيه شحال من اوبسيون. الوغ شنو هاد لوبسيون هاد لوبسيون ممكن غادي ندوزو لكم باش نفسروا لكم بعدا كاينه باش عاد ندوزو لكم السيرفر، لان الا دزنا ديريكت ما غاديش تفهموا. الوغ هذا المتميزه هو هذا اللوجيسيال عميق بزاف وفيه بزاف ديال البارامتراج وبزاف ديال الخاصيات. شنو هو هذا؟ هو ماسكاد هو هذا اللوجيسيال دو بارامتراج ديال لي سونطرال. اي سونطرال دالارم ممكن تكونفيغوريوها مانيال بالكلافي ولا تكونفيغوريوها في اللوجيسيال، وباللوجيسيال غا بالكابلي غنجي من الكلافي. الوغ من الجهه ديال الكلافي ممكن تركبوا الكابل هنايا في الكلافي وتبارامتريوه بلا ما تحلوا السونطرال وتركبوا الخيط بحال دوتر سيستم اللي ما عندهمش لا تكنولوجي الحداثه ديالها ماشي مطوره. خاصك تحل السونطرال ركب الخيط، والخيط كاين في صال تكنيك وكاين هذه تدخلها من جهه الكلافي، تدخل ليها الكابل صافي تتكونفيغوريها. شنو هي الخاصيه ديال الارام سيرفر مع ماسكاد؟ الوغ ماسكاد قال لك غتكونفيغوري لي هاد السونطرال ا ديستانس اون لوكال بلا ما نبقاو نهضروا عليه. لوكال تتركب لها خيط وتكونفيغوريها. قال لك شي اوبسيون زيدها ليا ولا نقصها ليا ولا زيد لي شي نمره ديال التليفون ولا دير ليا ولا فعل ليا، تتصاوب ليه البروجي، تتقاد ليه البروجي ديال هاد ماسكاد ا ديستانس. تنهضروا على ا ديستانس. تتقاد ليه الخاصيه ديال الماسكاد، تتقاد ليه الكونفيغوراسيون اللي بغيتي، اي اوبسيون بغيتي تزيدها تتزيدها. منين تتزيدها تتسوفغاردي هذاك الدوسي تتسوفغاردي عندك في البي سي. وباش تصيفطو خاصك تصيفطو لعند الكليان، هو كاين انت كاين في كازا، ولا تصيفطو لطنجة ولا تصيفطو لمراكش ولا تصيفطو للصحراء ولا في اي سيت، واخا الله يجعلك كان تاخذ السونطرال حتى في فرنسا. الوغ شنو هو الخاصيه؟ هو ملي تنسجلو هذاك الدوسي تنشدوه بالارم سيرفر، تنحطوه تنصيفطوه، تي اوتوريزي لك الكليان باش تدخل عندو، لان سي لا سيكوريتي سيكوليك. راه ماشي تدير لا سيكوريتي للانستالاتور، تدير حتى لا سيكوريتي للكليان باش تبروتيجي ليه، ماشي باش تقول بالكليان تمشي تبدا تسكت ليه الالارم تبدا تخربق عليه وتبدا تفل عليه. تي اوتوريزيك البروجي باش ما تلعبش، هو اللي تي اوتوريزيك، تيقول لك اوتوريزاسيون ديال البروجي باش تاكسبتي لا سونطرال تاخذ هذاك البروجي، هذاك الدوسي تتصيفطو بالارم سيرفر لا سونطرال. هذه هي المتميزات اللي ما كاينينش في شي سيستم دالارم واحد اخر. الوغ حنا دابا فسرنا لكم الارم سيرفر وفسرنا لكم ماسكاد راه هو خاصكم تعرفوا راه فابور غراتوي، يمكن لكم تيليشارجيوه وممكن لكم تخدموا عليه. وراه عرفتي شنو نقول لكم، راه فيه بزاف ديال المتميزات وبزاف ديال الحويجات. هذا هو البوكس، هذا هو الكارطونه ديال الالارم. هذه هي الكارطونه، هي سيكولينك ابليكاسيون. ها السيرفر الارم سيرفر بوان نت. ما غاديش نفسروا لكم، وراه غادي ان شاء الله راه كاينين حويجات جداد عند سيكولينك. راه يلا غادي تيصنعوها واحد الجديد بحال دي كلافيي توتش، دي كلافي بلا بوطونات، غا تدوز عليه بحال هكا، تتارمي ديزارمي تري سوفيستيكي تري انتيليجون، بحال الديفلوبمون لي خاصيه ديال الفيديو سيرفيونس. غادي دابا خدامين في اللوجيسيال سوفتوير تي انتيغري ولا فيديو سيرفيونس مع الالارم. وراه يمكن لكم تدخلوا عندنا على السيت ويب ديالنا
باش تشوفوا يمكن لكم تدخلوا عندنا ولا عند الفورنيسور بحال www.astsecurity.com او لا تدخلوا عند www.secolink.eu هي لوروب، وتدخلوا وتيليشارجيو كيف ما بغيتو وتخدموا كيف ما بغيتو. راه برودوي جميل بزاف وسهل في الكونفيغوراسيون. عندك يقول لكم شي واحد صعيب ولا شي حاجه، داكشي ساهل. راه حنا فورمينا دي زيليكتريسيان كانوا كهربائي، كانوا غير الناس يلاه مبتدئين، ودرنا لهم فورماسيون مشاو بعيد مع السيستم ديالنا، مشاو ولاو دي انستالاتور بروفيسيونيل. راه ممكن لكم غنزيدو نفسروا لكم واحد الخاصيه اخرى، هو بامكانكم تخليو لي زاكسيسوار سيرين ديتيكتورات كونتاكت مانيتيك تخليوهم في لو سيت. مثلا السيت قديم ممكن تركبوا ليه تبدلوا ليه غاز سونترال والكلافي والموديل ديال الكومونيكاسيون. راه لي زوتر اكسيسوار اللي كومباتيبل افيك توت لي سيستيم. باش نفسر لكم، ممكن تدوروا على لي سيت القدام ديالكم ولا لي سيت عند شي واحد قديم، راه ما تحسبش عليه بزاف، راه تبدل ليها السونترال بانيل كما قلت لكم، السونترال والكلافي هو هذا، والموديل ديال الكومونيكاسيون هو هذا، وصافي. هذه هي الخاصيه ديالو. والسلام عليكم ورحمه الله. غادي ندوزو ان شاء الله في مقابلا ان شاء الله فيديو اخر باش غادي نوريكم كيفاش غادي تكونفيغوريو هاد لي سيستيم دالارم. غندوزو بهاد الخاصيات كيفاش غتكونفيغوريوهم الناس المبتدئين ولا الناس اللي نساو على الانستالاسيون كيفاش ولا شي اوبسيون. غادي نشرحوا لكم كل شيء على سيكولينك باش تدخل لكم مزيان وتعرفوا شنو هي الخاصيات ديالها والمتميزات ديالها. وان شاء الله راه حنا عند الاشاره AST راه ما جبناش هذا البرودوي الا باش نبيعوه، لا، حنا نو سوم دي بروفيسيونيل، نو سوم با دي فوندور دو برودوي تنبيعو ونشريو. حنا بريزونتيو لي برودوي وتنديروا فورماسيون غراتوي لاي واحد ممكن يجي يدير غراتوي من غدا ان شاء الله. من غدا يدير فورماسيون ويولي انستالاتور انتيغراتور وماشي مشكل. وملي تيتعلم ان شاء الله يلا حنا كنفكروا فيها بان غادي يبداو سيكولينك يعطيوكم اون اوتوريزاسيون بانكم تبداو تانستاليو دوفيس باش نترونفورساو، باش تيلي مشيتو لديزانستالاسيون كبار توريهم هذاك لوتوريزاسيون اللي تعطيكم سيكولينك باش يعرفوكم دي بروفيسيونيل في الميتي، باش يعطيوكم دغيا البروجي ويعطيوكم كل شيء. والسلام عليكم ورحمه الله. وان شاء الله مستقبلا غادي نعطيوكم دي فيديو ودي رونسيونيمون على البرونشمون وعلى خاصيات واحده اخرين. والسلام عليكم.